السلام عليكم. هاي ميمي. مالك ساكتة يا ميمي؟ شو مالك؟ وهديك اللي فوق نونو، هداك عفوا هداك نونو ذكر اللي فوق، وميمي اللي تحت هيوتا، هاي الصغيرة، هاي الأمورة، هاي ميمي أنثى، ونونو اللي نايم ذكر. إيه طبعا ديله قصير لأنه انولد هيك، يعني مش حادث أو مرض أو شيء، انولد هيك، انولدوا في البيت هم. في أمان الله، السلام عليكم.